تعالوا نعمل أكلة في خلال نص ساعة وتطلع معاكي حدوتة. لايك وشير لو الفيديو عجبكم. أول حاجة معايا فرخة غسلتها كويس جدا جدا، وهبدأ أسمي الله وافتحها من الظهر زي ما انتوا شايفين كده اهوت. وبعد كده هجيب صينية ابشر فيها طماطمايه وبصلايه، هحاول ان انا اشيل كل الجلد اللي زي ما انتوا شايفين كده اهوت. وبعد كده معلقه فلفل اسود، ورق لوري، ومعلقه ملح، وهدعك البصل والطماطم كويس جدا جدا، واغلف الفرخه من جوه ومن بره. مقطعه نص كيلو من البطاطس، وهبدأ اسمي الله واقوم حطاهم كده اهوت تحت الفرخه. طماطمايه كده بشرتهم او تضربيهم في الخلاط براحتك خالص مع بصلايه، معلقه زبده كده لزوم الشياكه، ودخلي الفرن وبالف هنا. نعمل صينيه الرز بقى. معايا هنا 4 كوبايات من الرز، عليهم 4 كوبايات من اللبن المغلي، وكوبايه من الميه، 4 معالق كبار كده من الزبده او السمنه البلدي، 4 معالق زيت، ومعلقه ملح، واقلب كله كويس جدا جدا، وانزل باللبن لازم يكون مغلي. وتشغلي الفرن تحت وفوق، لازم الشوايه والفرن يكونوا مفتوحين مع بعض. وبالف هنا وشفا الاكل هيطلع معاكي بالشكل التحفه ده. ايه رايكم في الجمال والحلاوه؟ لايك وشير طبعا لو الفيديو عجبكم، ما تنسوش تسلم ايدك يا رنا. ده بقى هقول لك ازاي تدمسي الفول عندك من غير فواله في الحله وهيطلع معاكي زبده. مفيش حد هيقول لك على التريكات والتفاصيل اللي هتطلع معاكي الفول خطير زي ما انتوا شايفين غير رانيا. بس لايك وشير وكومنت حلو لو الفيديو عجبكم. اول حاجه معايا نص كيلو من الفول، وتنقيه فاتح ويكون الحبايه بتاعته كبيره. اغسله كويس جدا جدا جدا، وبعد ما اغسله كويس هملى الحله بتاعتي ميه واسيبه منقوع حوالي 12 ساعه. نقع معايا كويس جدا، اغسله واشطفه كده، وبعد كده احط معلقه بابريكا، معلقه كركم مقسومه نصين بالقشر، كوبايه عدس اصفر. وبعد كده هغلي الكاتل وانزل عليه بميه سخنه. ما ينفعش خالص انزل عليه ميه من الحنفيه، القشره بتاعتك هتجلد خالص. تمام. وبعد كده ارفعه على النار، اديله كفايته كويس جدا في الميه اول نص ساعه على نار عاليه، وبعد كده هديه خالص شمعه ساعتين بالظبط، وهيطلع معاكي تحفه زي ما انتوا شايفين. اللهم بارك، مستوي جدا، والفوله ماسكه نفسها كده، وحاجه حاجه اساسيه في سحور رمضان. وكل سنه وانت بره طول النهار وعايزه اكله كده في 10 دقايق، ما قداميش غير حواوشي الطاسه، حاجه كده تفتح النفس المقفول. ايه رايكم في الجمال والحلاوه باسهل واجمل طريقه؟ اول حاجه معايا 3 بصلات كبار و3 قرون فلفل. تمام. عايزه سبايسي طبعا حطي انت وراحتك. ضربتهم كويس جدا. نص كيلو من اللحمه المفرومه، هضيف عليه البصل والفلفل، ومعاهم كيس من خلطه الحواوشي فقط لا غير. ادعكوا كل الكلام الحلو ده في قلب بعضه زي ما انتوا شايفين كده اهوت. وبعد كده بقى هات العيش اللي هو العيش القرصه ده، عارفينه؟ ايوه اللي هو ده. المهم كده اهوت، خدي كوره من اللحمه بقى واحشيه كويس جدا جدا، وبعد كده اضغطي عليه كويس قوي من فوق. طاسه على النار فيها شويه زيت، وهبدا اسمي الله وانزل العيش بتاعي يمين وشمال كل شويه كده عشان ياخد اللون التحفه. وعايزه اقول لكم الريحه بقى مش قادره اقول لكم بجد. خلطه الحواوشي دي يا جماعه بتخلي الحواوشي بتاعك في حته تانية خالص صراحه، زي اكننا كده بنحط الماجي في حته كده، فاهمين قصدي؟ المهم ده الباقي زي ما انتوا شايفين كده اهوت، تحطيه في الفريزر، تعمليه في اي وقت معاكي اكله كده متدلعه. ايه رايكم في الجمال والحلاوه؟ الجمال هنعمل النهارده سمك بقى، وتتبيله سهله وسريعه جدا جدا، والطعم مش قادره اقول لك. اول حاجه تغسلي السمك بتاعك كويس جدا جدا، ولو بتحبيه ناشف تفتحي السمكيه 2. عايزه اقول لك بتاخد قرمشه كده في الزيت حلوه جدا جدا. هجيب المطحنه او الكبه، احط فيها قرنين فلفل رومي، 1 سبايسي، مع كام فص توم، وليمونتين كده بالقشر بتاعهم، معلقه كمون كبيره، معلقه ملح، معلقه فلفل اسود. وهضرب كل الكلام الحلو ده كويس جدا، اطحنيهم كويس كده عشان قشر الليمون ما يبانش معاكي. بعد ما غسلت السمك كويس جدا هتجيبيه كده بقى ومن جوه ومن بره. عايزه اقول لك ان الخلطه لازم تكون واخده كل السمكيه كده، وتنقعيه نص ساعه ولا حاجه، هتاكلي بقى اجمل واحلى سمك. الليمون ده يا بنات خلى طعم السمك في حته تانية خالص. تمام. غلفناه كويس كده ونقعناه نص ساعه ولا حاجه. هجيب كده كوبايه دقيق كبيره، عليها معلقه نشا عشان يطلع معاكي كريسبي، وتنزلي السمك كويس جدا جدا، وتسمي الله وتحطي في الزيت كده لغايه لما ياخد اللون الذهبي، وكل شويه تقلبي فيه كده عشان يستوي من جميع الاتجاهات. زي ما انت شايفه النار بتاعتك بقى هاديه كده عشان يطلع معاكي ناشف. بصوا طعمه بجد حلو جدا زي ما انتم شايفين. عملت بقى كده طبق طماطم مخلله، خدت معلقه كده من خلطه السمك اللي انا عاملاها مع ليمون وكمون، وانسي بقى كلي بقى وادعي لي جنب عيش كده مفقع وبالف هنا وشفا. ايه رايكم في الجمال والحلاوه؟ لو عجبكم ايه يا جماعه الممبار ده بجد العيش النهارده هنعمله باسهل واجمل طريقه. ايه رايك في الجمال والحلاوه؟ اول حاجه الخلطه ني في ني. معايا كيلو ممبار بياخد كيلو من الرز، كيلو من الطماطم المضروبه في الكبه، بصلتين كبار بقرن فلفل سبايسي كده، شبت وكزبره وبقدونس، ومعلقه صلصه وربع كوبايه من الزيت، معلقه فلفل اسود كبيره، معلقه كمون، معلقه ملح، معلقه من السبع بهارات، وقلبي كل الكلام القمر ده كويس جدا جدا. وبعد كده جيبي الممبار بتاعك وقطعيه كده تقريبا كده شبر ولا حاجه، وما تملهوش للاخر، خليه مبطبط كده زي ما انت شايفه. تمام كده خلصت كل الكميه. حله ميه كبيره على النار
فيها معلقه فلفل اسود وورقتين من اللوري ومعلقه ملح، وانزل الممبار بتاعي واسيب نص ساعه للساعه الا ربع. بعد كده اطلعه كده اهوت زي ما انتم شايفين، ونبدا نقلي بقى. ومش قادره اقول لكم على جمال وحلاوه. ولو ما بتعرفيش تنضفيه او عندك مشكله في ريحته، انا منزله فيديو طويل بجد هيفيدك جدا جدا. نقلبه كده اهوت لغايه لما ياخد اللون البني الحلو قوي ده، وبالف هنا وشفا. جربي الطريقه كده وقولي لي رايك فيها ايه، لان رايكم بجد بيفرق معايا جدا جدا.